السلام عليكم خياتي، عسلامة، مرحبا بكم. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم خياتي رايحين نديرو مع بعض اللوبيا mangetout باللحم، شوية تاع اللحم، واللي عندها الدجاج ديرو بالدجاج. نبداو بسم الله على بركة الله. اولا نديرو شوية تاع la margarine باش تجينا بنينه، نديروش فيها الزيت، نديرو غير شوية تاع la margarine. انا هنا درت morceau تاع الدجاج parce que عندي بنتي ما تاكلش اللحم، درت لها morceau هكذايا. خلوهم يتقلاو مليح ونديروهم à petit feu باش يطلقوا le jus تاعهم، ومن بعد نوليو لكم. وهنايا جيت نزيد حبيبه بصل متوسطه، ماشي كبيرة بزاف، ماشي كيما موالفين نديرو لوبيا بصل وطوماطيش، هادي نديرو غير حبيبه. وهنايا نزيد لها 3 فصوصات تاع الثوم، يكونوا moyennes ماشي كبار، ولا ديري زوج كبار. وهنا خياتي عندي les épices، درت فلفل عكري حار، فلفل عكري حلو، فلفل كحل، شوية كركم وشوية سكنجبير وشوية ملح. هنايا نخلطوهم. دوك هنا خياتي نغلقوا على la cocotte تاعنا ونديروها à petit feu كيما قلت لكم، ما تزيدوش للنار باش ما تتحرقش، باش ما تنشف لكمش، تمتم تطلق غير معها الماء تاع اللحم هذاك والماء تاع البصل، يطيب غير بعقله ويطلق لنا le jus ديالو كامل. نغلقوا دوك la cocotte، واللي ما عندهاش la cocotte ديرها في طنيجره معليش، بصح تقعد تفقد فيها في كل، يعني كل شوية تفقدها باش ما تلصقلهاش. وهنا خياتي بعد ما دخلوا طياب اللحم تاعنا راهو بدا يطيب، ما نسيت ما قلتلكمش من قبيلة la cocotte خلوها شاعله، ومن بعد غير تبدا تخرج النفس غلقوها، غير تبدا تخرج النفس ديروها à petit feu باش يطيب لكم ويطلق ال jus ديالو باش ما نديرولوش الماء هكذا. هنا دوكا نجيب لوبيا mangetout تاعي، ما يخفالكمش اللوبيا تمتم طيب، ماشي ما تشدش بزاف طياب. ونزيدو لها هنا سكرفجت حبيبه طوماطيش، وما نديروش طوماطيش تاع ال conserve، نزيدو نخليوها تزيد هاد الطوماطيش تاني واللوبيا mangetout يزيدو يطلقوا ال jus ديالهم ويجيو على قانيهم. هاي لك خياتي هنايا بعد ما حليت على la cocotte، شوفوا كيفاش طاب كي اللحم كي الدجاج كي ال mangetout، شوفوا كيفاش ولات وطلقوا les saveurs تاعهم، الماء تاعهم كاع غير في طابو غير في الماء ديالهم. دوك نوريها لكم خياتي في صحن التقديم. هاي هنا خياتي بعد ما كملتها نديروا لها رشه تاع المعدنوس هكا من فوق. انا هنا رافقتها ببطاطا مقلية، درتها شوية خشينه كيما تاع كي نديروها في الكباب. نتمنى خياتي تجربوها، صدقوني هاد الطريقة تجي معسله وبنينه. نتمنى ان شاء الله تجربوها وتردوا لي في les commentaires. ودوك ما قعد لي غير نقول لكم بقاو على خير وتهلاو في صحتكم.